أنا أمل، وهي كانت مدرستي، المدرسة اللي كل شي فيها صار ركام، كل حجر من جدرانها بيحمل قصة طفل وطموح. المدرسة اللي كنت عم أرسم فيها مستقبلي مثل أي طفل عم يحلم يحقق طموحاته اللي عم تكبر معه. كل شي حلو صار ذكرى، وكل الأحلام صارت ركام مثل حلمي وحلم أطفال كتير. لسه كل شي حي ببالي، صوت الدفاتر، كل الذكريات، ضحكاتنا وألعابنا، لسه كل شي ببالي. حلم.